شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم ماكينة تعبئة البرفان موديل 505 ماركة المهندس منسي. الماكينة تشتغل على كهرباء المنزل العادية 220 فولت. هنبدأ تشغيل الماكينة بتاعتنا. بندوس على زرار ستارت، تبدأ الماكينة تشتغل معايا. الأول بنشغل الماكينة كأكياس فقط لغاية ما نشوف الكيس بتاعنا كيس لحام رباعي اللي بتخرجه لنا الماكينة. ببدأ بعد كده ان انا اشغل المنتج من خلال اليد اللي عندي هنا كده. المنتج بيشتغل، ادي البستم بتاعي. الماكينة بتقوم بتعبئة السوائل المختلفة، ممكن اعبي عليها البرفانات، الزيوت، ممكن تعبي عليها العصاير. الماكينة بتديني كيس لحام رباعي من 4 أطراف. عندي هنا دي وحدة أو شاشة التحكم بتاعة الماكينة ظاهرة قدامي في الشاشة. السي ده هنا عدد الأكياس اللي عبيتها الماكينة لغاية دلوقتي. ال ده طول الكيس بتاعي. الاس ده سرعة الماكينة الحالية. البي ده الفوتوسيل أو كاميرا الفوتوسيل اللي هي بتقرا لي أول الكيس ونهايته. ادي عندي الكيس بتاعي متعبي فيه المنتج. ده عندي هنا البستم اللي هو اللي بيقوم بعمليه ضخ المنتج بتاعي. ودي الجرافطه اللي هي من خلالها بيحدد معايا عرض الكيس اللي هشتغل عليه. بعد كده بتنزل معايا على الفكوك الرأسيه اللي بتلحم لي الكيس من الجانبين. بعد كده بينزل معايا الكيس على الفكوك السفليه اللي بتلحم الكيس من فوق ومن تحت. وممكن اخلي الكيس بتاعي على هيئه سلسله بحيث ان هو يقطع بعد 10 او 15 كيس زي ما انا عاوز. الماكينه بقدر اظبط السرعه بتاعتها حتى وهي شغاله من خلال البكره اللي عندي هنا. بزود السرعه وانقصها من خلال البكره اللي عندي حتى والماكينه شغاله. عندي هنا اجزاء الماكينه الاساسيه. دي هنا الشاشات او عداد الحراره اللي خاص بالفكوك الرأسيه اللي عندي. وده عداد الحراره الخاص بالفكوك الافقيه. بظبط درجه الحراره تبعا للكيس اللي انا هشتغل عليه. ده هنا مفتاح الباور بتاع الماكينه. وده ستوب خاص بالماكينه بقى في الماكينه من خلاله. بفصل الماكينه الاول من خلال فصل البستم او فصل تعبئه السوائل. بعد كده بفصل من خلال زرار ستارت اللي عندي كده. انا قدمنا لكم ماكينه تعبئه البرفان موديل 505 مقدمه لكم من شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه والتغليف الحديث. قدمها لكم محمد عبد الله تحت اداره واشراف مهندس احمد حسن مدير فرع مدينه نصر.